السلام عليكم، السلام ورحمة الله. كاين لحم الخروف؟ كاين. قداه كيلو؟ 80,000. قولها بالعربية 80,000. هاك 4000 فرنك وروح شر. 4000 فرنك بنا ما يخرج هذا الخروف وخرج. قلت لي راه الشر لي واش تخدم؟ قول لك واش تخدم؟ تقول لي راه تجيب كاميو تجيب بقرة. هي دايرة هذا ما demandé ت غير بقرة. ليه واش تخدم؟ ايش شبكة اجتماعية 300,000 في الشهر. اي 300,000 في الشهر ما جبتلكش بيدون زيت. انا نشري بالكاس وعايش بزيت برك. اي dessert ونشري اي dessert غالي. اي حبة تفاح تحكم لي 3 ايام. اي هذا قلت تجي ليها بالتفاح هذه كل يوم نتشا وكون نجي خرجة نضل نحوس كل سمانة في البحر. وش تاكل؟ إيه dessert الحوت، إيه الحوت راه غالي، إيه البعد كنت قالوا حيدك تاكل، انت لقيت راجل بنامي 300,000 والحمد لله حاجة ما تخصني، ومن الفيجيرية هو يخدم ومو تخدم وبيو يخدم والجار هم القبلاني يخدم ويجي كرديري انت 300,000 والحمد لله وملقى سدي. واش راح نقول لك؟ هات برك وخلاص. واش بدي تما عندك شديه بيني إيدي واش ديروا؟ يا اخي خوم صغير جاب الباك دير عشاء. ليش تو يعرضني والله ما تدخل بطني إلى قسمة بينك وبينه صاحبي يسلف لي ذاك النهار مليون. زدنا ليها سمانة قال لي جوز مريضة زيد سلف لي 500. الخطرة الثالثة جات طبطب عليا في باب الدار، انا صحيح راه يسلكني والله. قال لي قرب العيد زيد سلف لي مليون ما عنديش به نشري الكبش. قلت له ما عنديش. ما غاضني، رحت سلفت له من عند نسيبتي اللي في حياتي ما قصدتهاش. ها او شبيتي تمك بيتك ها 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 اي باش تفهمني اللي نديرو خو يخرج لي عدوه. بصح صاي نحيته من بالي. الورده ذبال تغرس في بلاصتها الشوك وخلاص. ها ها شو كي يمشي غير الناس كنت تخدم عنده يتسني والله سالك normal توقف والله تقعد normal ولا كل شيء normal. هاك سويني بيتيا وانا كل يوم هكذا وفعلا ما بنتش. هي شني تصبا ضيق بيت في حاله. مرة كنت صبحت عند dentiste عطاني طبيب psychologue انا سخيمني تاني خلا والله عطاني l'adresse عطيتها الفرود قال لي انت مهبول. قلت له شوف ذاك المي وانت واش بيك دهميني؟ اي الصباطه جاني ضيق. الي شراه الميديزي وهاي ديرها دهميني وين بيلي انا؟ واسمو الطبيب هذا واسمو يشكين فيه الحواس. واش قاعد يقول لك؟ قاعد يسقسي قال لي قدا في عمرك، قال لي كي تجي راح ترقد واش دير في بالك؟ قلت له مش نرقد خلاص نبات عساس. قال لي صباح واش دير في بالك؟ هي كنت ندير في بالي بلي عندي 2000 وتخصني 2000 ونجبر 4000. ثم خرج يعيط قال لي كاش ما كاين طبيب psychologue هنا؟ قلت له انا وين عن بالي. ما هبلتو واه هبلتو وانا ننتحر انا نطيش روحي من bâtiment والله. يكفى طيش روحك من bâtiment تهوسك شمتيني ماك شيخ ولا الي ودير جبل الكوردو في الدار ودز الكرسي يخطيك ليه تاشي في خبر كان وخلاص. هذه واعرة جربتها قريب موت إميلتي لو تهوس صاحبي وانا نحوس نص انتحار برك. والله يدي فين غير تمصرف تعرف كون نلقى مصرف اكثر منك كنت واش كنت إيه باش تبقى تهول مصرفك. Partagez la vidéo برك.